كيف العادة عندي بزاف الافكار في دماغي، غنحطهم في الفيديو هذا وانتم فلتروهم كما بغيتو. اخر مرة شي واحد يجي عندي ويقول لي راه شريت تليفون مزيان، والغريب في الامر انه بكارطونته، كاين اللي بلا كارطونه. بعدهم من داك فيسبوك ماركت، الله يرحم لكم الوالدين، الاغلبية كيتنصب عليهم. ثانيا تليفون، وما تقولش لي ايفون وسامسونج والهواوي وشياومي، كلشي بحال بحال، كلشي بحال بحال. ال bypass كاين في كلشي الدراري، كاين في الايفون، كاين في سامسونج، كاين في شاومي، كاين في اوبو، كاين في كلشي. تليفونك انت بغيتي تردو حتى هو ما يتحلش، ممكن انك تردو ما يتحلش واخا هو يكون سامسونج او شاومي. متفقين؟ حد هنا متفقين؟ المهم هادي بزاف كيدوروا لي في دماغي وديك الافكار ما مرتباش، غنحط لكم داك الشيء وانتم عزلوا. تليفون ايفون واخا تشريه يعطيك مولا، قلب تليفون، قلب شي مزيان بخير، ماشي bypass officiel. مزيان؟ حد هنا مزيان؟ OK. كدير كيعطيك حتى التليفون، كتفورماطيه، كتشعلو، ما تبقاش خدام la carte. علاش ما بقاش خدام la carte؟ اش هو كندير برا وكندير ليه دير ليه turbosync، خديتي انت خصك دير turbosync. متفقين؟ حد هنا؟ اذا واخا تفورماطي التليفون جرب. ثانيا كاين اللي ما كيبانش حتى كيتكونيكتا بالويفي. غنبيعو شري انا وياك، قلب التليفون بخير tranquille، قلب 3G خدامه، 4G خدامه، الكاميرات خدامين، التليفون officiel. Une fois كتعطيه الويفي كيقول لك اجي السري فين غادي. Une fois كتعطيه الويفي كيكونيكتي بالويفي كيرجع MDM او لا bypass او لا او ماشي غير في الايفون. ما تخرجوش ليا دوك صحابها علاش الاندرويد مزيان، علاش كذا كذا. راه سامسونج كيرجع حتى هو bypass، راه شياومي كيرجع bypass. اذا مورا هاد الفيديو ما تجيش عندي تقول لي راه انا تصيدت. والاغلبيه اللي كيستغرب ليه، الاغلبية في سامسونج وشاومي وفي ال système ديال الاندرويد بكارطونه ديالو، بالسولوفان ديالو. ورد البال اخويا، ما كاينش الثقة. بعنوان الفيديو هذا بعنوان pas de confiance. تليفون vérifie او لا خذ مع الناس اللي ثقه. كاين محلات تبارك الله، الله يعمرها دار، محلات المعروفين بسمياتهم بثقه. اما واحد دايز marketplace، خديتو من القريعه، خديتو من كذا، دايز من ردوا البال الدراري، ماشي كلشي بحال بحال، ولكن ردوا البال. اذا باش ما نتصيدش انا نفيريفي التليفون ديالي. زائد واحد القضية اخرى حتى هي طاحت لي دابا في بالي. انا ما كنكتبش لكم السيناريو، راه كنجيو كنعطيكم. كاين شي تليفونات كيكون déjà فيهم سيركويات اولا كيكون مسخن ال proc. ال proc الا سخنت انا ال processeur كيبقى خدام واحد الساعة المكانة وكيعاود يطفى. اذا انا ديك الساعة المكانة راه بعت وشريت معاك فيها، بعت وشريت وساليت الماتش، ديتيه خدام. Une fois ال processeur كيبرد كيطفى التليفون. من غير الايفون، ماشي غير الايفون بوحدو، جميع التليفونات. فردوا البال. اخر مرة شي واحد يدوي معايا في الواتساب يقول لي خديت التليفون درتو في الويفي ومبقاش خدام، درتو في ركبت la carte وما خدماش. بالنسبة للايفون، الناس ديال turbosync راهم عارفين هادشي، وتا هما اللي ما عارفش يعرف ان التليفون ملي كتفورماتيه ما كتبقاش خدامه فيه la carte nationale. La carte nationale، مشكلة مع هاد اللغة عندي. ما كتبقاش خدامه فيه carte SIM، ما كتبقاش خدامه فيه une fois تفورماتيه او ما تفورماتيش، غير تكونيكتي بالويفي. ماشي غير في ايفون بوحدو الدراري، في جميع التليفونات، في جميع التليفونات. ركز معايا، في جميع، حتى سامسونج. باش ترد التليفون ديالك iCloud واخا يكون سامسونج، كاينه واحد اللعيبة ديال سامسونج account او لا شياومي account. صوب شياومي account، راه اللي غيدير اللي غيشفر لك التليفون ما غيستافدش منه. ماشي جوجل، لا، شياومي account. هذاك شياومي account صوبو بالمر التليفون، راه واخا تفورماطا ولا لا خدم، الا ما دوزوش هو bypass. سامسونج account، الفرق ما بين شاومي وسامسونج والايفون، الايفون خدامه ب système ديالها، ملي كتبان شي ثغره في ال sécurité كيحميوها. الاندرويد خدام ب système ديال جوجل. جوجل ما مسوقاش ال sécurité، ما مسوقاش في الشركات ما خدا. اذا سامسونج ما خدامش بال système ديالها، داكشي لا ساهل انه يتبايباسا، ساهل انه يتهاكا، ساهل انه يتضرب، ساهل انه ال système باش خدامه سامسونج وشاومي ولا والتليفونات الاخرين ماشي ال système ديالهم، ال système ديال جوجل. جوجل ما مركزاش على الحماية بزاف، هي مخليه دوك الثغرات. الايفون لا، ما مخليش ثغرات على ال système ديالو. ردوا البال، قلب التليفون. اولا خلاصه ديال هذا الفيديو كامل، خذ التليفون مع واحد الثقة اولا ما تاخذوش. اعانكم الله.